عليكم، مرحبا بكم في قناتنا وقناتكم يوميات سلوى وبناتها. اليوم ان شاء الله فيديو جديد على القناة. شكرا لكم على التعاليق الايجابيه اللي كتزيد كتحفزنا للمزيد ان شاء الله في الفيديو ديال كيكات بكريم باتيسير وفي الفيديو ديال المليويات. كنشكركم بزاف. واليوم ان شاء الله وصفه جديده، كيكه جديده في القناه. مهم نخليكم دابا مع المكونات. وما تنساوش ديروا لايك الى عجبكم الفيديو، ما تنساوش ديروا ابوني، وما ديروا شي كومونتير. علاش لا ما ديروا شي كومونتير زوين بحالكم. ونخليكم مع لي زانغريديو ديالنا اللي هما ايكونوميك. عندنا 4 ديال البيضات كاملين، يعني الصفر والبيض. هنا البنات عندنا ساشي ديال الفاني، وهنا عندنا 2 خمارات حمر، 2 اكياس حمراء وهنايا عندنا الشوكولا للتزيين على حسب الرغبه ولا اللي متوفر عندكم. وحنا درنا بجوج هادو، يعني فوق ما نديرو غير جوست لي شوكولا درنا الشوكولا ودرنا هاد الدانون هذا ديال الشكلاط. عندنا هنايا البنات كاس ديال الحليب بقياس كاس العنبه. عندنا هنايا تقريبا كاس ديال الزيت. عندنا هنايا دانون فاني اصيل، ما كتشوفوا هذا غادي نحطوه مع الخليط ديالنا. هنايا عندنا كاس ديال الزنيده، سكر سنيده، هادو كاملين قياس كاس العنبه. وعندنا هنايا الفورس بقياس كاس العنبه 2 كيسان ونصف. ونبداو مع الطريقه ان شاء الله. معلقه كبيره ديال الخل. خدينا الميكسي ديالنا، نديرو كاس ديال زنيده، سكر سنيده كما شفتوا، وغادي نطربو مزيان. البنات ما خصهمش يبقاو لنا الحبيبات. بس كنطربو مزيان باش ما يبقاولناش داك الحبيبات. كنعاود نقول نضيفو الزيت شويه بشويه، يعني حنا كنطربو الميكسي وحنايا كنزيدو شويه بشويه. البنات راه كتجي رائعه جدا. خليو لنا في الكومونتير الا جربتوها. من بعد ما خلطنا مزيان المكونات ديالنا غادي نزيدو كاس فاني وغادي نوليو نطربوه. في نفس الوقت غنزيدو الفرص والحليب كما كيبان لكم. نزيدو شويه نطربو، عاود نزيدو شويه. كما زدنا الحليب كنوليو عاود نزيدو. من بعد ما زدنا الفرص وزدنا الحليب كنوليو عاود نزيدو الفرص والحليب. هكا يعني غادي بالتدريج. غادي نخلطو مزيان المكونات ديالنا. كما كتشوفوا الخليط اللي كنحصلوا عليه. غادي نضيفوا الاكياس ديال خميره الحلويات كما كتشوفوا. وديما الميكسي ولا الخلاط يكون في يدينا باش اي حاجه درناها نطربوه. غادي نضيفوا البنات دانون ديالنا الفاني. ممكن نديروا نكهه واحده اخرى. هنا دانون ديالنا غادي نخلطو مزيان. البنات راه كيكه كتجي ولا روعه رائعه كما كتشوفوا بمكونات اقتصاديه. وغادي نزيدو معلقه الخل كبيره ديالنا هكا، يعني كتزيد انها كتزيان لينا وكتجي البنات هشيشه ورطبه كما غادي تشوفوا ان شاء الله في النهايه ديال الفيديو. من بعد ما صافي سالين الخليط ديالنا
حطينا هنا في هذا المول طاقط. دونك هذا المول هذا دهناه حنايا بزبيده ودهناه بالفرص. اللي ما عندوش زبده ولا ما توفاش له يدير زويته بالروميه كما العاده. لي طاط ديالنا كاملين صراحه كنديروهم هكا بهذا الشكل هذا الناس اللي متبعينا. ودابا غادي نحشيوهم في الفرن ديالنا حتى نحسوا بها طابت صافي. عاد نخرجوا لها ونرجعوا لكم مع الشكل النهائي ان شاء الله. الناس بالنسبه للتزيين اليوم غادي نوريكم واحد السر اللي صراحه ديما كنديروه صراحه وكيجي بنين البنات. كيجي من فوق هكا الكيكه غزال فقط بالشوكولا بدانيت بالحليبه. عندنا هنايا المهم اللي متوفر عندكم صراحه. عندنا هنايا زبيده. هنا خديت واحد شويه ديال الزبده البنات غادي نديروها في الكاسرون ديالنا هكا باش غادي ندوبوها. كما كتشوفوا معايا كنت دايره ديجا تسخن باش هكا كنلقاو الزبيده ديالنا دايبه. ناخذ داك الشوكولا ديالنا غادي نحطوه حتى هو يذوب لنا مع هذا الشيء هذا. كما كتشوفوا كتجي كميه وفيره جدا. وهكا غادي ندوبو قبل ما يلصق لينا. نديرو حليبه غادي نخلطو مزيان. جربوها البنات. هذا كنديرو حتى بالنسبه للكريب. الناس اللي ما كيتوفرش عندهم مثلا الشوكولا ولا شي حاجه يعني بزايد كنديرو الكريب تبارك الله كيعطي كميه صراحه. هكا البنات كنبقاو عليه بحال هكا كما كتشوفوا عافيه مهيله البنات. حداو راسكم معاه باش عاد كنزيدو عليه الدانيت ديالنا وكتجي كما قلت لكم كميه تبارك الله وفيره. اللي بغى يزيد الحليب انا دابا غادي نزيد شويه ديال الحليب. بلاد دابا غادي نزيدو عليه الدانيت ديالنا كيعطيه واحد المذاق خطير البنات. كما كتشوفوا نزيد عليه دانيت. اللي بغى يعني كميه اكثر ديال دانيت متوفره. وغادي نخلطو الشوكولا ديالنا كتجي غزاله البنات صراحه. يعني ممكن ديروها غير هكا وديروها في كويسات كتجي مذاق رائع جدا كتحليه كاي حاجه. كما كتشوفوا دا البنات هكا حتى كتقصح لنا شويه كتشد راسها. ونفس الطريقه كنبقاو كما كتشوفوا كنحركوها. ردوا بالكم منها لانها ضيه كتلصق. سورتو الناس اللي عندهم هاد لي كاسرونات كتلصق فيهم بزاف. فوالا كنبقاو هكا وكنحشيوها في الثلاجه ديالنا على ما طيب السكوته. البنات من بعد ما خرجناها كما كتشوفوا ما كتلصق ما حتى شي حاجه. وشوفوا الهشاشه اللي فيها زعما ما شاء الله. ضروري البنات تجربوها هانتوما. شفتوا. وغادي نقسمها لكم وشوفوا كيفاش كتجي البنات من الداخل مفشفشه بزاف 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 كما كتشوفوا وما كتلصقش ابدا يعني هانتوما. وخرجت البنات من الثلاجه ديالي هذاك الكريم اللي وريتكم كيجي وافير صراحه. غنزيدوه شويه ديال الحليب كما غادي تشوفوا معايا وغادي نخلطوه معاه. مع البنات غادي نزيد واحد شويه ديال الحليب بارد اكيد. ديجا انا صراحه كنت دايره في الثلاجه وغادي نخلطو مزيان. وهكا البنات شوفوا صراحه غادي يكفيكم الكيكه ديالكم وغادي يشدها نتوما كما كتشوفوا كريم ولا اروع. وغادي نزيد فيه واحد شويه ديال السنيده هكا وغنخلطها مع هذا الخليط مزيان على حسب الذوق. يعني ذوقوا وشوفوا كيفاش كيجي. نطقتها فقط هذا يكفيني صراحه البنات. هاد الطريقه هذه غير موجوده في اليوتيوب. اول مره غادي تشوفوها في اليوتيوب وتكونوا محظوظين لان المذاق كيجي ولا اروع. وليداتكم اكيد في الكوتي غيحماقوا عليها ولا في الفطور ولا في اعياد اي حاجه. هانتوما البنات صافي احنا سالينا الكريمه ديالنا كما كتشوفوا. هذا هو الشكل النهائي ديالنا. كنتمنى يعجبكم. من الاعجاب ديالكم ما تنسوش لايك ابوني في القناه. صراحه كيكه للمساكن كما كتشوفوا يعني طريقه سهله وكنديروا كميات وفيره كما كتشوفوا. وغادي نقطعها لكم وتشوفوا كيفاش كتجي البنات من الداخل مفشفشه البنات كما كتشوفوا.
هانتوما غادي تشوفوها من الداخل البنات كيفاش كتجي هائله بزاف، غزاله البنات صراحه. مازال البنات كيف ما شفتوا كيفاش كتجي بالنسبه للعلو. هانتوما شوفوا البنات غزاله ما شاء الله. هانتوما شوفوا من الداخل كيفاش كتجي، وبالصحه والراحه. عشيه مباركه، عشيه مباركه. ما كرهت الصراحه تكونوا كاملين معايا مع هاد الكيكه الغزاله، وباي باي عليكم.